تقول الرواية النبي صلى الله عليه وآله لما عدد من صام يوما له كذا، يومين له كذا، إلى أن عدد 30 يوم. فقال له واحد: يا رسول الله، فمن عجز عن صيام رجب لضعف أو لعلة كانت به أو امرأة غير طاهر يصنع ماذا لينال ما وصفته؟ يتصدق، يقول صلى الله عليه وآله، إذا ما قدر يصوم يتصدق كل يوم برغيف على المساكين. فمن لم يقدر على هذه الصدقة كل يوم يسبح بهذا التسبيح 100 مرة: سبحان الإله الجليل، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان الأعز الأكرم. هذه العبارات إذا قالها نعم وموجودة تتمتها في مفاتيح الجنان ينال إن شاء الله أجر الصيام.